Hi guys، كيفكم؟ اليوم الفيديو راح يكون عن نلعب لعبة PK XD. طبعا التحديث اجا، والتحديث كتير كتير حلو. طبعا قبل ما نبدأ الفيديو حطوا like، اشتركوا بالقناة، فعلوا جرس الاشعارات، ويلا نبدأ. Let's go. بحبكم كتير كتير، ويلا نبدأ، let's go. طبعا التحديث كتير خرافي، وانا عم جمع فلوس هلا، و yes، ويلا نبدأ، let's go. طبعا التحديث خرافي كتير حلو. او مين هاي؟ اوه، هاي تويل تويل، خلينا نلعب معها سويا. I love you. ويلا نبدأ، let's go. التحديث نار نار نار، تخيلي صار دينا ليل كتير حلو. إيه، شوفوا القمر، شوف كيف كتير حلو. طبعا انا خذيت الصندوق، اول صندوق اذا بدكم تعرفوا، اول صندوق على هذيك السفينة، وثاني صندوق على هذيك النخلة اللي فوق المتجر، وثالث صندوق اعتقد بالمدرسة اللي بالخزانات. انا خالتهم كمان. التحديث نار كتير حلو كتير. ويلا نبدأ. طبعا شوفوا البحر كيف صار كتير حلو، هي كتير حلو بجنن. شوف كيف هدول اللي تحت بالمي، كتير حلو التحديث كتير. شوف هاي، يلا go go go. شو به؟ المهم يلا نبدأ. كيف أنا؟ يلا. No، لا تقلي هيك، لا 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 تقلي انه، يا الله. Bye. طبعا راح افصل الفيديو لان ما راح اشتغل. حنشر هذا الفيديو، حط فجروا لايكات واشتركوا كمان، وراح اسوي جزء ثاني. Bye.